مرحبا بكم في اول فيديو ديال درس السيليكون اللي خصناه باش نهضروا شويه على اردوينو. شنو هو اردوينو؟ اردوينو كما كتشوفوا معايا هي واحد لا بلاك الكترونيك اوبن سورس، كنشوفوا لي كومبوزون ديالها والشيما ديالها راه كاينه في الانترنت. هاد البلاتفورم هادي مبازيه على الميكرو كنترولور ديال اتميل اللي هو اتم ميغا 328. هاد البلاتفورم هادي نقدروا بها نديروا بها تقريبا اي حاجه بغينا، مثلا نكومونديو بها شي روبو ولا نستعملوها في الدوموتيك باش نكونتروليو لي زاباري ديال الدار وزيد. باش نبروغراميو هاد الميكرو كنترولور كاين واحد اللوجيسيال في السيت اوفيسيال ديال اردوينو اللي نقدروا نتيليشارجيوه فابور، وغادي نلاحظوا كو راه تقريبا قريب للسي. اون فوا تكون شاد في السي شويه غادي تجيك لا بروغراماسيون ديال اردوينو ساهله بزاف. في الاخر غادي ندير واحد ليكزامبل ونوريكم اول حاجه نقدروا نديرو باردوينو. ليستوار اون بريف. ليستوار ديال الاردوينو بدات مع شي طلبه في واحد الجامعه في ايطاليا. هاد الطلبه هادو كانوا محتاجين يصيبوا واحد البروج ديالهم، مي فاش قلبوا على لي زوتي اللي خاصهم لقاوهم غاليين، وهنا في جاتهم ليدي باش يكرييو واحد بلاتفورم اللي تكون رخيصه وسهله في اليوتيليزاسيون ديالها. لو مو اردوينو جات من السميه ديال واحد البار كانوا تيعمروا فيه، ويوسي من واحد السميه ديال واحد لغوا ايطاليان كان قديم سميتو اردوين، اي اونكور من واحد لو برينوم ايطاليان ماسكولين اللي كيعني لامي فور كومبوزون. الاليمونطاسيون ديال الاردوينو تكون بين 7 حتى 12 فولت بوغ ان فونكسيونمون نورمال. اون فوا كناليمونطيوها كتشعل لينا هاد البول هادي، كتقول لنا كو لا كارت ديالنا الي فونكسيونيل. لو بور يو اس بي، هاد لو بور هذا كيصلح لينا لجوج حوايج اللي هو لو ترونسبور ديال لي دوني وفي نفس الوقت ديال لاليمونطاسيون ديال لا كارت الا ما كانش عندنا اون اوتر سورس. الترونسبور ديال لي دوني كيشعلوا لينا هاد لي دو ليد، هاد لي دو ليد وحده كتشعل لينا في لا ترانسميسيون وحده كتشعل لينا في لا ريسيبسيون. هاد لي بروش هادو ديال لاليمونطاسيون اللي كنلاحظوا هنايا كاين عندنا 5 فولت، عندنا 3.3 فولت بلس لي ماس جي ان دي بلس اون طونسيون دو ريفيرونس بلس واحد لا طونسيون ديال فين تناليمونطيو لا كارت ديالنا افيك اون سورس اكسترن كنلقاو لا طونسيون ديالها هنايا في ان. عندنا دي بروش انالوجيك، عندنا لو ميكرو كنترولور اللي مبازي عليه الاردوينو، عندنا ان بوطون بوسوار ان بوطون ريميز ا زيرو، عندنا لي زونطري سورتي ديالنا نيميريك، كوا انكور عندنا واحد لورلوج. هاد لورلوج هادي فيها تقريبا اون هورلوج ديال 16 ميغا هرتز. انستالاسيون. دابا غادي نوريكم كيفاش نانستاليو لو بروغرام في البيسي. نمشيو موزيلا، نمشيو السيت اوفيسيال ديال اردوينو arduino.cc، نمشيو للداونلود، اردوينو IDE، سوا نتيليشارجيو هادي سوا نتيليشارجيو هادي اردوينو ديجا مانستالي في ان فيشي زيب. هذا غنستاليهم من الاول. بون تيليشارجيو هادي، انايا عندي ديجا انجستري ديجا متيليشارجي، دونك نمشي للتيليشارجمون. ها هو خليه نبدا نانستالي فيه. اوكي وي I agree next install ونتسناو واحد شويه على ما يتانستالا.
هاد البوان اكزيت تيانستالي كلشي، تيانستالي لي درايفر، تيانستالي في اللوجيسيال. باغ كونطخ لو فيشي زيب خاصك تانستالي لي درايفر بوحدك. دونك نتسناو على ما يتانستالا. ها هو قريب يكمل. سالو انستال. اوكي ها هو سالا انستالاسيون. كلوز. هذا هو اللوجيسيال. بون هادي باش نفيريفيو الكود ديالنا هو صحيح. هادي بوغ باش نحطو باش نترونسبورتيو الكود ديالنا لو ميكرو كونترولور. هادي باش نحلو شي دوسيي، باش سمحولي باش نديرو اون نوفيل باج. هادي pour enregistrer le code. Programmation. La programmation هي واحد اللونغاج اللي كيخلي الانسان يهضر مع لا ماشين، و لو كومبيلاتور هو لو بوين ميليو، هو اللي كيكونفيرتي لينا من اللونغاج هيومان للونغاج ماشين، حيت كنعرفو كو لا ماشين كتعرف سوا زيرو سوا ان، عندها دو زيتا. قبل ما نهضروا على لا بروغراماسيون ديال الاردوينو خصنا نعرفوا شي حوايج مهمين، ولا لو كود مينيمال اللي خصو يكون في ان بروغرام اردوينو. اردوينو تيكزيكوتي لي بروغرام ديالو بطريقه سيكونسيال، اللي هي تيكزيكوتي لي انستركسيون ديالو وحده مورا وحده. لا ستركتور ديال اردوينو فيها جوج الحوايج مهمين، اللي هي لا فونكسيون سيت اب et la fonction loop. La fonction setup ou la fonction d'initialisation كتكزيكوتا مرة واحدة في الديماراج ديال لاكارت، وهنا فين تنديكلاريو لي زونطري سورتي ديالنا. اما لا فونكسيون لوب كيما تيقولوا ليها لا بوكل سون فان، هنا فين تنكتبوا لو بروغرام ديالنا، وهنا فين اون ديكري لو كومبورتمون ديال لاكارت ديالنا. دونك لا فونكسيون لوب هي لو كور ديال لو بروغرام. Exemple numéro 1. كما قلت لكم في البدايه ديال لا فيديو غادي نديرو واحد دوز اكزامبل. ليكزامبل الاولاني هو غادي نبروغراميو اردوينو لاكارت ديالنا باش تبقى تكلينوت لينا واحد الليد. هاد الليد هادي نقدروا نستعملو ان مونتاج اكسترن اللي غتكون فيه الليد، ولا نستعملو لا ليد ديال الاردوينو ديال لاكارت نيت اللي كاينه في لابروش نيميرو 13 اللي هي هادي. نبروغراميوها باش تبقى تكلينوتي. نلونسيو البروغرام ديالنا. نكتبو دوك لي دو فونكسيون لي ضروريين اللي هما void setup et void loop. void setup غادي نديكلاريو هنا فين نديكلاريو لي زونطري سورتي ديالنا. دونك لا سول سورتي اللي عندنا هي لا ليد اللي كاينه في لابروش نيميرو 13. دونك نكتبو pin mode 13 ونديكلاراو كوموند سورتي output. في void loop هنايا غادي نكتبو لو بروغرام اللي كيكلينيوتي لينا لا ليد. دونك خصنا نشعلوها نطفيوها. دونك نشعلو لا ليد digital right 13 هاي pendant une durée ديال نقولو 200 ملي سكوند، ونطفيوها pardon digital right 13 pendant une durée
ديال نقول نكتبو 500 ملي سكوند. نجربو الكود شوف صحيح. كومبيلا سي بون. نبرونشيو لا كارت ديالنا و نترونسفيريو لو كود ليها. دونك اردوينو اون دونك نترونسفيريو لو كود ديالنا. سي بون هاهو الكود ترونسفير. هانتوما كيما كتلاحظوا معايا لو كلينيوتمون ديال لا ليد على حساب داك البروغرام اللي صايبناه. دابا غادي ندير واحد شونجمون بسيط في لو ديلي ديال لو كلينيوتمون. مثلا انا نختار ندير 100 ونشوف. ندير الترونسبور ديال لي دوني. هانتوما شوفوا معايا الشونجمون اللي غادي يوقع. لاحظتوا الكلينيوتمون تغير. اكزامبل نيميرو 2. فهاد ليكزامبل هذا غادي نديرو واحد البوطون بوسوار باش نتحكمو في لالوماج ديال لا ليد اللي كاينه في لابروش 13. دونك نجيبو بلاك ديسي ان بوطون بوسوار نجيبو خط نلصقوه مع 5 فولت لونطري ديالنا. وحده من لي سورتي خاصها تمشي للاماس، حيت بعض المرات يقدر يوقع لنا دي فو كونتاكت. دونك خاص لو كورون اللي كي سيركولي تماك يمشي اترافير اون ريزيستانس لاماس. دونك نحطوها لينا ونديوها لاماس. هاد السورتي ديالنا نديوها مثلا نختارو لابروش نيميرو 7. دابا خصنا اون فوا نبروكو على البوطون بوسوار، خاص لا ليد نيميرو 13 تشعل، لا ليد اللي كاينه في لابروش نيميرو 13 تشعل. دونك نصايبو البروغرام اللي كيديرها. نعاودو نلونسيو البروغرام ديالنا. هنايا في هاد ليكزامبل الثاني عندنا ان بوطون بوسوار زايد. دونك لو بوطون بوسوار سي اون اونطري. دونك في الديكلاراسيون ديالنا نكتبو بعدا لي دو فونكسيون void setup et void loop. هنايا غنديكلاريو لي زونطري سورتي اللي عندنا. دونك عندنا بين مود لا ليد اللي كاينه في لابروش نيميرو 13 كوم اون سورتي اوت او بين مود حيت لو بوطون بوسوار درناه في لابروش نيميرو 7. دونك نحطو 7 ان بوت. في void في لا فونكسيون لوب هنايا غادي نكتبو
digital red. Il va lire la broche numéro 7. وغادي تحط لينا في une variable اللي هي état bouton égal عاد نديرو if لي كونديسيون if état bouton égal high digital white غتشعل لينا لا ليد هاي else digital white 13 low. C'est bon. Donc عندنا une seule variable donc خصني نحطها قبل من void setup نحطها هنايا نديكلاريها نحطوها بوليان état bouton égal low initialiزاوها باللو. دونك نتيستيو البروغرام ديالنا. سي بون. دونك برونشيو لا كارت ديالنا و نترونسفيريو لو كود. حنايا سيبنا البروغرام دابا نتيستيوه. فوالا خدامة زومي. يفو كنبرك كتشعل البولا. الماتيريال اللي شفتو معايا تلقاوه موجود في السيت اوفيسيال ديال درب السيليكون. وبالنسبه لي كود ديال لي زيكزامبل راه تلقاوهم محطوطين في السيت اللي كتشوفوا معايا دابا. راه غادي نكون ديسپونيبل لاقتراحاتكم وتساؤلاتكم في لاباج اوفيسيال فيسبوك وفي جوجل بلس وفي البلوغ ديالنا. يلا سلامة.